حفيده علي واضح انها من الجزائر. خديجه هي كاتبه حفيده بعدين كاتبه خديجه من الجزائر. سؤال: هل كان لتغير نظرتك وتصرفاتك بين اللي كنت في الجزائر وبعد ما رجعت لمصر قبل المباراه النهائيه لا علاقه بخساره مصر؟ هجاوب لك لانها كاتبه اسئله كتيره جدا، هجاوب لك واحده واحده. لم يكن هناك صحفي او اعلامي مصري عنده الجرأه ان يروح الجزائر في هذا الوقت ويبث حلقه اكثر من 3 ساعات من الجزائر تبث في الاعلام المصري الا انا. وعملت ده وانا يعني مقتنع تمام الاقتناع باللي انا بعمله، وكنت راضي تمام التمام على اللي انا قدمته. يمكن كنت انا صوت العقل الوحيد في الاعلام او يعني انا ويمكن معايا قلائل يعني في الاعلام بصفه عامه سواء هنا او هنا. لكن للاسف الشديد في ناس حاولت تفسد كل ما حصل، والمعركه بقت عليا انا شخصيا. كل الشعب الجزائري مستغرب. لا ما تستغربوش، انا اعتقد انه كان ليا زملاء لسه في الجزائر قريب اعلاميين وكانوا جايبين لي انطباع جيد جدا عن الشعب الجزائري. سؤال التالي يا استاذ: هل كان التغير الملحوظ بين موقفك المساند للجزائر والخروج لاستطلاع الرأي في الرصد الجزائري قبل المباراة النهائية ومن بعد جمع أي دليل الملف الفيفا ضد الجزائر كان له علاقة بملحمة؟ مش عارف. أنا برضو لازم أقول إنه عشان نتكلم بمنتهى الأمانة وبمنتهى الوضوح، حتى النهاية أنا كنت مساند جدا للجزائر في كأس العالم، كنت مساند جدا للجزائر، ده طبيعي. لكن أنا مصري، دي بلدي، أنا راجل وطني مصري، بحب بلدي جدا جدا وبعتز بصداقاتي في الجزائر، في المغرب، في تونس، في أي مكان. أنا حضرت ما حدث في السودان. أنا بعترف أنه كانت هناك مبالغة، ولكن كان هناك اعتداءات على بعض الأتوبيسات وكان هناك اعتداءات على بعض المشجعين، وده واضح. يعني ما أعتقدش أنه في غلط. زي ما قلنا كان في اعتداءات في مصر، وأنا برضو اللي كان عندي الشجاعة وقلت أنه كان هناك اعتداءات في مصر على أتوبيس الفريق الجزائري، رغم أنه في الأول ناس قالوا لنا لا ده ما فيش، وبعد رجعوا قالوا فيه. لكنه أنا عندي الشجاعة الكاملة أن أقول أنه بالفعل حدث اعتداء على أتوبيس الفريق الجزائري في مصر. ده حصل اعتداءات على أتوبيسات المشجعين المصريين في السودان، ده حصل وده واضح. ومش عيب أبدا أن أنا أدافع عن مصلحة بلدي. أن احنا عرب، احنا بنحب أمتنا العربية. أنا في النهاية مصري وليه علاقات طيبة جدا جدا في الجزائر على المستوى الكبار وعلى مستوى الصغار، وبحترمهم وبقدرهم. لكنه في النهاية يا جماعة أنت كجزائري هتدافع عن شعبك وطنك، وأنا كمصري هدافع عن شعبي وطني بما لا يخل بالاحترام اللي ما بيننا وبين بعضنا. شوبير: هل رجعت البورنوس المهدي لك من الشروق أم حرقته أم ما زلت تحتفظ به؟ وهل له علاقة بتغير بتصرفاتك المفاجئة؟ أبدا، البورنوس عندي وبوريه لأولادي، وسعيد جدا بالتكريم اللي أنا حصلت عليه من الجزائر، وأتمنى أن أنا أكرم تاني. واللي طلعوا في التلفزيون واللي طلعوا في الجرايد واللي طلعوا في البرامج وقالوا احرق، لا مش هحرق، وهلبسه في الشتاء وهبقى سعيد جدا بيه وما عنديش أدنى مشكلة، وهنختلف ونتفق ونختلف. لكنه بالتأكيد كان هناك برضو بعض التصرفات الاعتداء على بعض المباني المصرية زي مصر الطيران وزي شركة المقاولون العرب وزي أوراسكوم، وده ما أرضاش الكثير من الإخوة الأعزاء الجزائريين. كان في نوع من التوتر، وبتمنى أنه كلكم تفتحوا صفحة جديدة، لأنه أنا مش شايف أن ده لصالح لمصر ولا صالح الجزائر. الأخ بيتخانق مع أخوه، والزوج بيتخانق مع زوجته، والأب بيتخانق مع ابنه، وفي النهاية بتعود العلاقات أفضل مما كانت. ما أعتقدش هنقف قدام حدث من شهر 11 حتى الآن وإحنا داخلين على سنة هنفضل نستمر في حدث أعتقد أنه انتهى. يعني إحنا مسامحينك على تقلباتك المفاجئة يا ستي، أنا بشكرك. الخصم العنيد: أولا السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أرجع بك لأزمة الجزائر ومصر رغم ان الكثيرون يريدون طيها، وانا اولهم الحقيقه، واتمنى ان انتم تقفلوها، لان انا شايف انها غير ذات معنى دلوقتي. يعني لماذا وقت ضرب حافله الجزائر وانت على المباشر قلت بان لاعبي الجزائر افتعلوا الحادث وانت في الاستوديو ولم تتقصى الخبر؟ صح، انا كنت في الاستوديو فانا مش شايف، فالمعلومات اللي جات لي قلتها واضح جدا. يعني ما كنتش شاهد عيان، ما شفتش ايه اللي حصل. لكن انا من الناس اللي عندهم الشجاعه لما بيعرف حاجه بيقولها. فيعني زي ما قلت مثلا انه في بعض المسؤولين في اتحاد الكوره، وبعدين كان عندي الشجاعه ان اقول ده المعلومه خاطئه ورجعت اعتذرت عنها. يعني ما انا مش شايف انه ده، يعني اصلا عمري ما هتكلم صح على طول وعمري ما هتكلم غلط على طول، لا انا ولا حضرتك ولا حضرتك. فبالطبيعي لابد الواحد طالما في مجال اعلام وطالما في مجال اسئله واجوبه لابد ان يكون في اخطاء، ولابد ان يكون في ايجابيات، ولابد ان يكون في حاجات جيده وحاجات سيئه. فده طبيعي فقط لا غير. يعني